هاي بالعقليه بالعقليه. هاي اللي يدا يروح. ها هيا احسب اللي يدا يروح. روح اجري اجري، هيا اجري اجري خلاص. هيا عطيتك انت، روح هيا اجري. هيا مالا انا نروح برنو. وين تروح هذا؟ والله ما كان رايح على شربت قهوة وليدي. لا نروح يا اخي، على بالك ما نحبش نصمت. لا لا لا، نعم اللي عندك النيف وما تبغيش الصماطه، بس على القهوة تشربها. لا تهنى صح، ما نبطاش. هيا هيا روح، هيا اغسل اغسل. هيا تفضل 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 تفضل. يا حسرة والله ما كنا سير روحك. هيا اغسل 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 اغسل. Stop، دوكا قولوا بسم الله وتفرجوا في الجهاز تاع ربيعة باش ما تضربوهاش بالعين. هذه قرعه ريحه غوز من عند سيد علي، مرتو ربيعة بنت الجلالي والولو ينفع. وهذا صباط talon rose 42 fort، الربيعه بنت حومتنا والولو ينسى. انتي كنتي له تلبسي 42. كي تشوفي يا ساتو انا كنت 43، بصح معليش دوك نلقاو له بيعه. اسمعي حسي كاش وحده يدها خفيفة. وهذه جبه rose مطروسه بالجوهر الحر من عند سيد علي والولو ينسى. وهذا survêtement حر rose d'original والولو. وهذا sac rose جلد حر دولتشي كابانو من عند سيد علي وليد عمتها المرتو ربيعة. ربيعة سمحي لي بصح هو قاعد يدور غير في ال rose. بركة ما تشراك الفم، ال rose راه ولا موضة. وهذه كرطوشه شمه من عند سيد علي. خالتي كرميه حطيها بتي هذيك غلاط تاع جلالي. وهذا صباط احمر من عند سيد علي نسيبو جيلاني. خالتي قرميه خلاص فيها بركة، شافوا كلش حطيت دوزان. يلا ديروا لنا الغدا حبيت l'ambiance.